مصطفى، شنو اللي تقدمونه بالمطعم؟ احنا عندنا هنا مشويات. قص، كباب، لحم غنم. عافية. على شوية ما يقص. تكه لحم غنم. قد سعر النفر هنا عمو؟ نفر 26، النص ب 13، هذا نفر. مراتي حبيبي، الله يسلمك. زين، هذا شوفه لحم قص عراقي 100%. نفر كباب ونفر تكه. نعم. هذا سمسم ومعدنوس، مو؟ إيه. مصطفى، ها عيني. مطعم وين بالضبط؟ هذا تمثال عبد الكريم قاسم. هذا شارع الرشيد. أنا بالفرع اللي مقابله، هاي اللافتة، وهذاك الفرع اللي صار قبال التمثال.